باش تشوفوا بلاصة ياسر تعمل الكيف، تنجموا تقضيوا منها بال gros، تنجموا تقضيوا منها الحاجات اللي تشدكم وتعملوا ادخار في مصروفكم برشا. تابعوني في الفيديو، اجا نشوفوا مع بعضنا. Money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. اليوم باش نهزكم لأقوى سوبر ماركت في كندا، تابعونا. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shop. It's my life. كل شيء يسحقه الإنسان موجود، من l'électronique لل alimentation، الحوايج، الخضرة الفريشكة، الغلة، الحوت، ال pâtisserie، ال bijoux، كل شيء موجود في Costco. يجيو نشوفوا مع بعضنا أنواع الغلة، quatre saisons، كل شيء موجود، متوفر بكثرة ما شاء الله. كما تشوفوا الحوت يعمل 66 كيف فرشك و les prix sont imbattables، تلقاو الخيرات الكل. خلينا نشوفوا مثلا مع بعضنا توا الكروفيت، تلقاه كيلو crevettes royales ب50 دولار، الكروفيت العادية 30 دولار، ال langouste 50 دولار. فما les croissants، ال muffins، كل شيء تستحقوه. شوفوا لهنا ما يبيعوش بالقطعة، كان حاجات معينة كيما الحوايج مثلا. شوفوا هذو tenue كاملة متاع صغار موجودة ب22 دولار. فما الكبابت، فما حوايج الرجال من شميزات، من سراول، des pyjamas، فما حاجات للبيبيات. تخيلوا نتوما تلقاو مثلا هوني grenouillère ب8 دولارات موجود، زيادة ال jus، كل شيء. الحاجات هذي يتباعوا بحاجة بكمية كبيرة، يعني 24 وهكا. فما كل ما يخص جنينة موجودة، موجودين les jus في stick يتباعوا، الجازوز موجودة، حتى الجازوز وال jus والحاجات الفيتامينات متاع الرياضيين، القهوة تلقى الأنواع الكل كيما ستاربكس، وأقل كمية تكون في الكيلو 200 ولا الكيلو 300، والأسوام يهبلوا. تلقى باكو قهوة 2 كيلو ولا كيلو 800 ب23، 22 دولار. أنواع ال corn flakes الكل موجودين، الحبوب المختصة للصغار والكبار والرياضيين كلهم موجودين، تلقاها كيلو 200 ب8 دولارات، وإلا تلقى كيلو 700 ب10 دولارات، يعني بليش فلوس par rapport للخيرات الموجودة.